من يومنا فلاحين والله، بنزرع ونقلع ونرجع ونزرع ونقلع. ومن كام ألف سنة مع الفيضان ووسط الطين والسدود وعلى ضفاف النيل العظيم بنت مصر حضارتها، وعرفت أنواع المحاصيل ومواسم الزراعة ومقياس النيل، وحضارة كاملة علمت العالم يعني إيه زراعة ومحاصيل وفصول سنة. النهاردة مصر بقت عملاق زراعي بمشروعات ضخمة ما كناش متخيلين إنها ممكن تتم في وقت قياسي وسنين نعدها على صوابع الإيد الواحدة. قيادة قوية شافت المستقبل، والمصريين بنوا معاها أحلامهم واللي اتحولت لحقيقة. الأرقام ما بتكذبش وبتقول إن اللي حصل في القطاع الزراعي خلال ال5 سنين الأخيرة معجزة بكل المقاييس. ولو ما تعرفش، في 3.5 مليون فدان اتضافوا إلى الرقعة المستصلحة في فترة قصيرة بحسب تأكيد وزير الزراعة امبارح، وفي مشروعات زراعية وصناعية ومائية عملاقة بتتم في توشكا الخير والدلتا الجديدة وشمال ووسط سيناء والريف المصري، وده غير مشروعات جنوب الصعيد والوادي الجديد. ولو ما تعرفش برضو، مصر نجحت في تحقيق الاكتفاء الذاتي من الدواجن وبيض المائدة والألبان والأسماك و7 محاصيل رئيسية. وكمان مصر بقت الأولى عالميا في تصدير الموالح والفراولة المجمدة، والثالثة في إنتاج السمك البلطي، والأول إفريقيا في الاستزراع السمكي. مصر كمان انضمت لأول مرة لعضوية الاتحاد الدولي لحماية الأصناف النباتية، والأول مرة برضو معامل وزارة الزراعة بقت مرجعية للاتحاد الأفريقي في فحص وسلامة الغذاء. وعلشان تعرف حجم الإنجاز في القطاع الزراعي، كفاية نعرف إن مصر نفذت أكتر من 350 مشروع زراعي بتكلفة تجاوزت 40 مليار جنيه حتى الآن. ده غير مشروع الدلتا الجديدة واللي بيعتبر أضخم مشروع واستصلاح في المنطقة وتاريخ مصر كله بتكلفة 250 مليار جنيه. ومصر شغالة برضو على مشروع تنمية الريف المصري لاستصلاح وزراعة 1.5 مليون فدان، والمشروع القومي لتنمية البحيرات، ومشروعات عملاقة في مجال الثروة السمكية بمناطق غليون وشرق التفريعة والديبة. وكمان مصر انتهت من المرحلة الأولى من منظومة تحديث وسائل الري في 1,000,000 فدان لإطلاقها في مساحة 4 مليون فدان. كل اللي قلناه ده جزء صغير من إنجازات الدولة في القطاع الزراعي في آخر 5 سنين، ومصر بقت خضرة.